بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبايبي وكل متابعين قناة حنان الورائي. النهاردة حبايبي عندي وصفة جميلة جدا. الوصفة بتاعت النهاردة هيبقى ماسك كده هوت. الماسك دوت هيبقى من بذور الكتان والعسل لتفتيح وشد البشرة. الوصفة معانا يعني بمكونات بسيطة جدا. كل اللي انت هتحتاجيه بس لو انت ما عندكيش بذور الكتان ديت هتجيبيها من عند العطار، وبتبداي اللي انت هنحتاج منها بس كميه بسيطه، نص معلقه كده كبيره، وبتبداي اللي انت بتطحنيها في كبه الخلاط كده عندك. وبعد كده نص المعلقه الكبيره هتاخديها وتحطيها بقى في طبق كده صغير، وبعد كده بتضيفي عليها معلقه صغيره من العسل الابيض ومعلقه كبيره من الزبادي. يعني بتبداي اللي انت بتقلبي بقى المكونات دي كده مع بعضيها كويس، وبتبداي تاخدي الماسك دهوت وبتحطيه بقى على بشرتك وبتسيبيه لمده يعني نص ساعه كده اهوت. وبتكرري الوصفه ديت 3 مرات في الاسبوع، وبتديكي نتيجه كويسه جدا في تفتيح البشره وشد البشره، وبتدي نتيجه كويسه. اتمنى حبايبي الفيديو النهارده تكونوا استفدتم منه، ويعني تكونوا استفدتم من الوصفه. ولو في اي سؤال اي استفسار اكتبوا لي تعليقات حبايبي وانا معاكم. كان معاكم حنان الورائي ومنى وفتحي. يا ريت اللي لسه متابعني لاول مره فضلا وليس امرا حبايبي، يا ريت الفيديو عجبكم والقناه عجبتكم، يا ريت اللي انتوا تدعمونا بالاشتراك في القناه، وما تنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد انا بقدمه في القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.